هذا الفيديو عن اولاد الوسخة عاهات التيك توك، فخلينا نبلش. مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. كالعادة إذا مانك مشترك بالقناة زول اشترك وتعاس ال like فاعس هيك طالع بلعه. الفيديو الجاي او الفيديو اللي بعده رح يكون عن اسئلة المتابعين، فإذا حابب تسألني شيء انزل اسألني بالتعليقات وإن شاء الله رح يطلع تعليقات أو سؤالك. رمضان كريم يا أعزائي المتفرجين. الفيديو الماضي نسيت أقول لكم رمضان كريم، مع إنه كان أول يوم رمضان لازم أقول لكم رمضان كريم بس نسيت. فرمضان كريم يا أعزائي المتفرجين يا أعزائي المشاهدين. خلينا نشغل لون برتقاني، بتعرفوا يعني أجواء رمضان، مع انه ما بعرف ايش دخل لون البرتقاني برمضان. هسا ما بيجي رمضان بتشوف البيوت كلها صارت لونها برتقاني. طالع لي حفرة بلساني، حفرة يعني حبة بلساني، ما بعرف ليش، يمكن من كتر ما بحكي عن الناس رب العالمين عاقبني. فيعني اذا خربطت بشي لا تدققوا، لانه حكي ما عم بحسن بحكي، شلون عم بحكي هلا ما بعرف. okay حاج جار، خلص خلينا نبلش بقى. بس دقيقة أنا بدي أفهم، ضربها بعدين رجعوا بالزمن كانت عم تضربه، بعدين ضربها، بعدين ضربته. ايش في حكمة بالموضوع، بس وين لا نعلم. دوروا عليها انتو الا ما تلاقوها، مع انه ما اظن ابدا. وياها عيشة أتمنى عمري خلصة في حضنك ميت عليك يا ما على ذيك الصدفة خلتني أنا أعرفك روحي عليك لهفة وبس أحكي بيك وأغار أغار أغار من كل شي صرت أغار لو لحظة عني غاب اشتعل قلبي بنار. شوفوا لي ردة فعل الشاب انتو، يعني ايش في؟ اسيب المكان وامشي ولا اسيب الدنيا كلها وامشي واضرب نفسي بالرصاص وارتاح منكم؟ بس هبقى ميت كافر. نور ما استحى يعمل عملتكم انتو، ليش هيك هاي؟ انت عم تتفرج بتحس هيك بدك تعمل شي بس ما بتعرف شو هو. شو يعني هلا؟ لا الكاتبة الناس ما بتجي غير بالعين الحمراء. عمو شوفي نحن ب 2024، هدول الفيديوهات كان فيك تنزليهم ب 2020 مع نورمار، اما هلا no ما بصير الماظ. بعدين ايش في الشاب مستر اكثر منك؟ سنة 2024 تيجي لهون تشوفي شلون نحن عايشين؟ والله تعال مكيفين نحن، تعالي شوف الناس شو عم تعمل، شو عم تصور. يعني حشاد الذكر فيديوهاتك بتفطر الصايم. يعني بعدين ليش فيديوهاتكم كلها ضرب؟ اول ما ببلش الفيديو صح صح ايش في؟ هاي استفدنا انا وحبيبي كل ما نحضر عرس رفيقي ورفيقه، يعني رفيقي ورفيقه رح يتجوزوا، فبدي اظبط حالي واطلع قمر. رفيقك بده يتزوج رفيقه؟ يعني ايش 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 في ايش في؟ هاي استفدنا انا وحبيبي كل ما نحضر عرس رفيقي ورفيقه، يعني رفيقي ورفيقه رح يتجوزوا، فبدي اظبط حالي واطلع قمر. هذا عم بيحكي من كل عقله، يعني يفضح عرضه. مستحيل انا اكمل الفيديو، خلص حاج خلينا ننهي لهون. المهم لهون بيكون وصلنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة يا اعزائي المشاهدين المتفرجين المتابعين، وبس. السلام عليكم. بعرف فيديو بيض بس معلش. رفيقي ورفيقه رح يتجوزوا، فبدي والله العظيم you are gay. Don't say this to me. والله you are gay. والله you are gay. لا.